السلام عليكم عشاق الطبيعة وعشاق الآثار، مرحبا بكم في قناتكم شوفوا استفيد. اليوم بغيت نسالم معكم شوية في قصبة شالة الأثرية بمدينة الرباط العاصمة المغربية. كما كتشاهدوا برج محمد السادس والأسوار العالية لقصبة شالة. حنا الآن كنتواجدوا في باب زعير، وحبيت نشارك معكم هذه الأجواء وبغيت نضرب بكم واحد الدويرة زوينة خفيفة ظريفة على قلوبكم، غير ما تمشيوش تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. ومرحبا بكم دائما وابدا في قناة شوفوا واستفيد لكي ترى وتستفيد منها، فمرحبا بكم. ما عليكم باش تولوا من العائلة ديال قناة شوفوا واستفيد، ما عليكم غير تنضموا الى القناة وديروا واحد like للفيديو وديروا شي تعليق رائع فضلا منكم وجزاكم الله خيرا. ولا حبيتوا الخوت ديروا واحد الاشتراك تحت المتابعة باش تبقاو دائما من العائلة ديالنا، راه ما كنسخاوش بكم، وهذا الشيء كامل غير من الاجل ديالكم ان شاء الله باش نعرفوكم على المدينة. وبغيت نضرب لكم واحد الدورة زوينة خفيفة ظريفة هنا في قصبه شاله. يلا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ومرحبا بكم. شاهد الاجواء، شاهد الجمال ديال برج محمد السادس، وشاهد الجمال ديال الاسوار العالية لقصبه شاله. وكما كتشاهدوا حنا الان في فصل الربيع في شهر 4، الحمد لله. اللي بغى يجيب العائلة ديالو، بغى يجيب الاحباب ديالو، يدوز هنا النهار زوينة، منطقة زوينة بصراحة ما شاء الله، ومريحه وفيها الامن والامان والطمأنينة، وما تخاف حتى شي حاجة، يعني تسالى بكل هدوء واطمئنان. ضغط تصويرات تذكارية من المنطقة ومن الاجواء الرائعة. انتم كما كتشاهدوا الاسوار، كاين الطرقات كلها موجودة، كاين واحد الشلال هنا زويون بصراحة غادي نصادفوه ان شاء الله. ومرحبا بكم في قناة شوفوا واستفيد. وكما كتشاهدوا هنا الطيور كدير الاعشاش ديالها هنا، كما كتشاهدوا هاد الاقلاق وجميع الانواع ديال الطيور والاشكال ديال الطيور. الطير الابيض كيديروا الاعشاش ديالهم هنا في هذه المنطقة الرائعة. وكما كتشاهدوا الطبيعة الرائعة في قصبه شاله، يعني بصراحة كتستحق الزيارة وكتستحق انك تجيو ليها. ومرحبا بكم اخوتي في قناة شوفوا واستفيد، وكنتمنى لكم من الله انكم تكونوا بخير وعلى خير انتم والعائلة ديالكم والاحباب ديالكم، وتكونوا بصحة جيدة، والله يدخل لكم هاد الجولة الرائعة بالصحة والسلامة ان شاء الله. دائما راه ما كنسخاوش بكم، ولكن نخليكم مع الموسيقى الرائعة ونخليكم مع هاد الاجواء الطبيعية، وتفرجوا حتى الاخر الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. وتحياتي لكم دائما من شوفوا واستفيد، والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا الجمال ديال الطبيعة ما شاء الله، شوفوا الاجواء رائعة بصراحة والله. الناس كيجيو العائلة ديالهم الاحباب ديالهم، ما تسخاش تمشي بصراحة والله، واحد الجو زوين في قصبه شاله.